يبا تم دخول عمكم القائد الكبير نشال كربلاء، مطلوب 59 نسخة الأصلية شخصية. ها يبا هذا المايك صادر على ثلاث محافظات وعلى جميع شخص يسب كربلاء ويسب الفرقة النشالة. تعالوا فروخ الناصرية، ولكم من اطبلكم وقفوا، لا تشردون قدامي. اليوم انا امهاتكم مثل ما نشت الفرق مرتضى النامي. نياك امهاتكم، اني النشال الحرامي. امهاتكم تقول شبيك المطلوب عينك دوم حامي، لا ادفع بكس خواتكم الثامي، يوم كبيركم ادوسه باقدامي. فروخ النيج، تعالوا فروخ النجف، اليوم انيك امهاتكم انا وتشبح علوكه، انيك اخواتكم اللي بعرض الدولكه، اخلي ابو صروال يدفع بكس خواتكم البلوكه، لا احط بكس امهاتكم تليفون نوقه، وعلى صلخ بالنعال ما تفيد لكم لا احتذار ولا الواقه. فروخ النيج على اساس سرسريه لا يمكن. تعالوا لكم فروخ الموصل، اليوم اخلي زعيم ينيج امهاتكم بنص البزل، اخلي عير ابو تمساح بكس امهاتكم ينعزل، اطق امهاتكم بعير حمزاوي المعتزل. ها فروخ النيج، اذا اقسم بذات الله العظيم اذا اسمعكم يسبون كربلاء ويسبون الفرقه النشاله، امهاتكم انيجه والله العظيم.